السلام عليكم بنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وانتم تشوفوا في هاد la vidéo الاولى في هاد العام، يعني سنة 2019. ان شاء الله يا ربي تكون مملوءة بالنجاح والسرور وتدخل علينا ان شاء الله دائما بالافراح ودائما بحوايج positif اللي نتمناوها ان شاء الله. اللي عنده اي هدف، اللي عنده اي حاجة يتمنى يلحقها في 2019، ان شاء الله يا ربي يحققها لنا كامل يا رب، امين. Bon، اليوم البنات حبيت نشارك معاكم يعني المشروع اللي نديرو انايا في الدار، يعني الحاجة اللي نديرها انا زايدة في الدار. على بالكم بلي انا خدامه برا، mais راني ندير تاني حاجة في الدار، يعني تساعدني في المصروف، تساعدني كي ندير حاجة، كي حابة نمد حاجة، حابة bon الحاجة هذه نحبها، ما نقولكمش يعني الدرجة اللي نحب نخدم هذا ال métier. Bon، باش نقول لكم باللي ندير même la livraison، ندير même يعني ندير des commandes هكذايا للولايات كامل. وراني ماشي غير باش نوري لكم واش راني نخدم، بصح حبيت نوري لكم même la méthode كيفاش ندير هاد الحوايج. حبيت ناخذ رايكم، نقول لكم est-ce que راكم حابين نوري لكم اللي ما تعرفش نوري لها كيفاش راني نخدمهم. Voilà، bon، باش ما نخليكمش تقولوا واش تخدم واش تخدم. Voilà، راني ندير des bijoux en perles، voilà، des bijoux en perles في الدار، يعني à la main، ماشي زعما تقولوا حوايج en perles، بحوايج simples، voilà، بالجوهر ولا بال corail ولا voilà ب les perles normales simples. نخليكم تشوفوا باش تشوفوا كاع les modèles اللي راني نديرهم. نخليكم تشوفوا، نخلي لكم الصور، يعني quelques photos تشوفوا، ونخليكم تحت في صندوق الوصف تشوفوا الفيسبوك تاعي و avec ma cousine bien sûr، الفيسبوك والانستغرام اللي نحط كامل les bijoux هادوما مع le prix. الا راكي حابة par exemple تسقسي كيفاش راني نخدم هاد le modèle ولا منين نشري الحوايج هذوك، وتاني اذا راكي حابة ما راكيش حابة تخدميهم، حبيتي تشري directement، ما عليك غير تواصلي معايا باش ولا حبيتي bien sûr ندير لك la commande تاعك وهي رايحة. Bon، les ولاية اللي نديرهم la livraison، Alger، بويرة، بجاية، هادو ما نديرو la livraison gratuitement، genre main à main، mais les autres ولاية ندير لهم la livraison، bien sûr لازم تخلص، هكذا موالفه نخدم. Voilà، نخليكم تشوفوا في les photos. ما تنساوش البنات، اذا راكي اول مرة تشوفي القناة تاعي، ما تنسايش ديري like la vidéo والاشتراك في القناة والضغط على الزر bien sûr باش على الجرس، سمحولي، باش كل ما نحط فيديو جديدة رايحين تعرفوا. وتاني صندوق الوصف حنخلي بزاف بزاف من البنات ما يطلوش ما يضربوش دوره على صندوق الوصف، pourtant راني نحط حوايج تما، منين انايا و mon âge، pardon، وين نسكن واش نخدم، voilà، لا فيسبوك ولا انستغرام. هيا البنات بقاو معايا وتشوفوا la suite.